بلاتي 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 بلاتي. داك عدنان واحد اليوتيوبر قال لك اسيدي المغرب الا ما داش كاس افريقيا ما دارش والو. سير اخويا، بغيت نقول لك الله يعطيك كرده فاطمة، سير بعد منا، الله يرحم الوالدين، سير بعد منا يا القواس، سير بعد منا. مالك اخويا، اش درنا لك اصاحبي؟ مالكم، اش درنا لكم اصاحبي؟ والان نسمعكم اش قال، نسمعكم اش قال دابا. المجموعة السادسة والأخيرة: المغرب والكونغو الديمقراطية وتنزانيا وزامبيا. راح أبدأ بكلام واضح وصريح، ما في مجاملات هون. بالنسبة للمنتخب المغربي الذي يعتبر رابع العالم، أي مركز غير البطولة هو فشل. يعني المركز الثاني ما راح يبسطني، مش مبسوط، ما مش صعيب. المنتخب المغربي لازم يكون بطل البطولة. سير اخو بعد منا، ونارينا تقصينا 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 من المجموعات، وناري تقصينا من المجموعات اصاحبي، تقصينا من المجموعات، صافي ضعنا ضعنا. راه حيت هو في كاس العالم قال المغرب ما غادير والو، ياك؟ ودرنا دابا قال المغرب غادي خاص. تقصينا تقصينا. شوف شوف، تنزانيا غضربنا ب2-0. من دون شك المركز الثاني بالنسبة للمنتخب المغربي هذا مثل اي مركز اخر. في منتخبات اخرى المركز الثاني بالنسبة لها انجاز كبير، المغرب لا. على الجيل الموجود حاليا والاداء الخارق للعادي والطبيعي اللي شفناه في راه زهر، راه زهر اخويا، والله شا زهر، راه كاس العالم مشينا ليه بالزهر. خويا عدنان خليني كنحترمك، الله يحفظك، الله يرحمك الوالدين، راه بالزهر كاس العالم، راه ماشي حنا اللي كنا لاعبين، هذاك منتخب مروكو اللي كان لاعب. حنا دابا راه في افريقيا، هذا راه المغرب اصاحبي، الاخر كان ليه كان مروكو، هذا المغرب اصاحبي، هذا كاس افريقيا. donc الله يرحمك الوالدين، ناري تقصينا الدراري، تقصينا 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 تقصينا، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. صافي ملي قال هذا الزمر هذا صافي كان عندي واحد الامال كبير اصاحبي، اما ملي قال دابا صافي خاص المغرب يدي كاس افريقيا ويمد، راه هذاك مروكو اللي مشى ليه، حنا راه المغرب افريقيا. بطوله كاس العالم، المغرب لابد ان تتوج بالبطولة اخيرا، بكافي انتظار. نعم المغرب ستصدر المجموعة مما لا شك فيه، المغرب مصنف او خويا حنا باغي ندوزو المركز الثاني، ما باغيش نتصدروا هاد المجموعة، حنا باغي ندوزو المركز الثاني، ما باغيش خويا قصينا. حاليا المركز 13 على مستوى العالم، اقوى فريق افريقي وعربي، انجازات وما كاين، ماشي حنا اقوى فريق افريقي وعربي، اقوى فريق افريقي وعربي هو الجزائر، الجزائر ومصر وتونس، اقوى فريق عربي افريقي هو الجزائر والمغرب وتونس، الجزائر ومصر وتونس اقوى فريق عربي كاين. المغرب فقط ذهبت الى كاس العالم لانها فقط اسمها موروكو، هذيك اسمها موروكو الذي ذهبت الى كاس العالم. نحن، انا نهضر معك باللغة العربية باش تفهمني، نحن اسمنا المغرب، المغرب في افريقيا لا شيء يا اخي، لا شيء يا اخي. المرجو من السادة المشاهدين أن تعلم أن من ذهب إلى كأس العالم هو موروكو وليس المغرب. نحن في إفريقيا، المغرب ولا شيء، لا حول ولا قوة إلا بالله. هدروني السعودية وما شنو هي. لم تحدث للعرب من قبل. حد ذات دارتها مصر والجزائر، الجزائر دازت اصاحبي في كاس العالم، راه دازت دار شي حاجة زوينة اصاحبي. الجيل الحالي للمغرب كتب التاريخ من جديد. لا تغركم نتائج المباريات الودية، الفريق لا منافس له في المجموعة، الفريق يا اش من لا منافس؟ كونغو ديمقراطية وطنزانيا راه عندهم العزاوه صحاح صاحبي، حنا ما عندناش، حنا عندنا أوناحي رشيش وهشيش وخفيف. بعد كاس العالم غلب البرازيل، ولكن من سيفوز بالبطاقه الثاني في هذه المجموعة؟ اتوقع هاي المجموعة فيها احد المنتخبات سير اخويا انت، سمعتوا لعينيكم الدراري، سمعتوا، ما كذبتش عليكم، انت سمعتوا، انت سمعتوا. انا بعدا والله اخويا تتفقست، سمعتوا قال الهضرة والله تتفقست، انا شفتها صافي تصدمت. تقصينا الدراري مع كل احتراماتي وكل التاسف ديالي، تقصينا تقصينا، ما غندير والو، ما غندير والو. حنا قالك تفائلوا خيرا تجدوه، اخويا اش غتفائل، اش غتفائل؟ صافي راه قال كلشي هاد الزمر هذا قواس، هذا قواس من الدرجة الكبرى. صافي سال الفيديو الدراري، تقصينا.